السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد او في تحدي جديد. هذا الفيديو كما شفتوا في ال miniature، البحث عن عمل اللي تحدي اللي صعيب ديال بصح الدراري، وتقريبا حتى واحد في السوشيال ميديا ما بان لي الفيديو ديالو هو كيدير هذا التحدي. لهذا غنطلب منكم ال max ديال ال support. انت اللي كتشوف هذا الفيديو دابا، هبط دابا خلي commentaire وخلي like، وتحياتي ليك فين ما كنتي في المغرب ولا خارج المغرب. تحياتي لاي واحد كيشاهد الفيديوهات ديالنا. اما لا كنتي داير متابعه راك من la famille ديالي، وتحياتي لكم الدراري وفرجه ممتعة و bon courage الدراري. ما تنساوش تسيبورتيونا وراه كنحبوكم. اول حاجة لقيتوني يلاه خارج من la salle، ما قدنيش وقت الصباح باش نمشي نبدا هاد ال challenge. لقيتوني يلاه خارج من la salle وغادي نقصدو اول محل اللي هو على شكل يعني lavage غادي نقصدوه. دراري، اللي كيحشم ولا شي حاجة راه عمرو غيدير شي حاجة في حياته. حيدوا الحشمه، مالنا حنا غادي نسرقوا ولا غادي نديروا شي حاجه؟ نديروا شي حاجة اللي غادي نطلبوا زعما شي حاجة اللي حلال طيبه، اللي هو واش كاينه شي خديمه معاكم هنا. هاد ال challenge غادي يقدر يعجب بزاف ديال الناس، فلهذا بغيتكم كاملين انكم تسيبورتيوني في هذا الفيديو لحقاش متعوب عليه. باش نعرف حالي في حالكم، اقسم بالله لا كنحشم الدراري، ولكن غادي ما عندي ما ندير. هذا هو الحكم وهذا هو ال challenge اللي حكمتو عليا. يلا الدراري المهم نبداو، وما تنساش هبط تكتب لي في commentaire شي حاجة زوينة ولا شنو بغيتي في الفيديو الجاي ان شاء الله الدراري. وانتم غنخليكم مع المحل وغادي تعرفوا lavage ديال الطوموبيلات، كيغسل الطوموبيلات، كيغسلوا الزرابي. المهم حنايا غادي نمشيو لاي حاجة، غادي نمشيو لاي محل لقيناه غنمشيو، lavage اللي كان اي حرفه غنمشيو. خوكم كيعرف يدير كلشي. هانتوما الدراري ها هو المحل. واو. المهم الدراري حنا ندخلو دابا عند السيد. السلام عليكم. السلام عليكم. بعد هي الاولى. خويا صاحبي السلام عليكم. اويلي اويلي. الدراري كما كتشوفوا المحل الاول ما لقينا فيه حتى واحد، غادي نمشيو حتى نرجعو عنده ونشوفوا الا لقيناه. في طريقنا غنشوفوا الا بان لينا عاوتاني شي محل ديال شي حاجة اخرى راه غادي حتى هو غادي نقصدوه. المهم على الله الدراري وبقاو معايا. السلام. السلام عليكم. السلام عليكم. جاي من مكة. السلام عليكم السي. صاحبي بغيت نسولك، ما لقيتش شي خدمة هنايا معاك في الصناعة؟ لا دابا كاين. الله يسر الامور صاحبي. دابا انا كنبكي، انا واخا ما نبكيش مباشرة تنبكي من قلبي. الدراري زعما صداق الثاني قال لي كاين الدراري صافي ديال ما بغاوش mission non passe. المهم تراقبوا معنا المرحلة الجاية. الدراري هو عيط ليا، كنت غادي هو عيط ليا، الله يشوف واش بغيت. السلام. السلام. مزيان بخير. خويا، صحة بخير. مزيان. كتعاود الله يحفظك، الله يكبر بك. تود هنا؟ لا ماشي ود هنا، يلاه جيت سكنت هنا. يعني زعما كاري مع الدراري ولا؟ لا ساكن مع عائلتي. مع العائلة. باغي شي واحد ويني هاد السويمينه مقتوله. ياك. واحد شوية، واحد السيمانة نعيط لصاحبي. صافي الله نعيط يحفظك، الله يكبر بك. انا السيمانة شي سيمانه. فاش خدمتي في هاد ال domaine؟ فايت خدمت، كنت ليه حيت كنت ساكن في القنيطره وفايت خدمت في واحد الصناك، كنت بحال هكا كنغسل الماعن كنسربي. ناري على كذاب وناري على كذاب وناري على كذاب. شو كذوب شو كذوب. ماشي مشكل، انا ماشي مشكل، نعلمك انايا. الله يكبر بك. الله والله اخويا تنتهلا فيك. غير هاد جوج سيمانات ما بقيت عيط تحرك شوية، بحال هو السيمانة الجاية نعيط لك. الله يرحم الوالد، الله يحفظك خويا. نخلي لك النمرة. كتشوفوا الدراري، اقسم بالله الدراري. غير تحركوا الدراري، تحركوا، ما تبقاش جالس في داركم. انا ما على باليش بشي خدمه، اقسم بالله انا عندي واحد l'objectif اللي هو كره، كنتريني الدراري. يعني الدراري زعما انا بغيت غير نجرب هاد التحدي حيت واحد فيكم طرحوا عليا. هادشي اللي كاين الدراري. هانتوما دابا سمعتوا على عينيكم، قطعت الفيديو غير حيت بغيت نجبد النمرة ديالو ونعطيها له. هو راه عطاني النمرة ديالو وما عنديش مشكل. انا الدراري نهار الا بديت معاهم غادي نصور لكم كلشي الدراري. المهم نتوما سمعتوا كلشي على ودنيكم، ودابا غادي نكملوا التحدي ونشوفوا الا كان شي زعما شي محل اخر ولا شي سناك حتى هو غادي نجربوا. علاش لا؟ السلام. الدراري ما عرفت الصراحة هنايا علاش تقطع ليا الصوت. دخلت المونتاج باش نمونتي الفيديو، لقيت الصوت صراحة ما كيتسمعش. هنا لقيت غير واحد الدري خدام وعاودت له ال situation وقال لي خويا حتى انا غير خدام فحالي فحالك، وبشا يكلم لي الدري مول الشي مول المحل. ومن بعد ما كلم لي انا هنا خرجت باش نهضر مع الدري، ومن بعد ما كلم لي الدري دويت معاه وعاودت له ال situation وقال لي ها هو معايا دري كما كتشوف قدام عينيك، ماشي مشكل الدراري. هذا المحل الثاني ودرنا محاولة الدراري، هنا كنت كندوي معاه، درنا محاولة وهادشي هو الأهم، متفقدوش الآمال. المحل الأول يقول لك لا، الثاني لا، الثالث، وحتى ربي يجيب لك تيسير ولا يسهل على أي واحد. هنا كما كتشوفوا مبغيتش ندور الكاميرا باش ما يبانش الدري مول الشي. المهم ما علينا الدراري، هنا صافي دويت معاه وغادي نخرج من المحل. الدراري ها نتوما كما كتشوفوا كان خدام غير واحد الدري حتى هو بحالكم بحال هكا خدام حتى هو عادي. قلت له صاحبي واش ما زعما ما كاينش شي خدمة هنايا معاكم؟ قال لي غادي نعيط لك ال patron ال chef دي مول المحل ودوي معاه. باش عيط لي على ال patron قلت ليه ال plan، قال لي بقى كيشرح لي يقول لي الحركة ميته هاد الايام، دابا مازال العيد تقريبا شي 15 يوم، تيقولوا لي الحركة ميته هاد الايام. فهمتوا المغزى ديال ال plan كيفاش داير هاد الايام؟ صراحة الحركة ميته، لا في المحلات الحوايج، لا زعما les pâtisseries، لا في les snacks زعما. هانتوما غتفهموني الاخوان، غتفهموني. وما تبان لينا شي حاجة راه غادي، تبان لينا شي حاجة راه غادي نقصدوها وانتم على بال. الدراري خونا في الله الاول، خونا الاول علاش سولني واش ساكن مع عائلتك ولا مع الدراري ولا شي حاجة، حيت شاف الشكاره. هانتوما شاف الشكاره كيصاحبو انا، فهمتو؟ وانا الشكاره يلاه خرجت من la salle، هانتوما الشعر ديالي مازال فازق، يلاه خرجت من la salle وغادي للدار، قلت نبدا هاد ال challenge هذا من دابا. السلام عليكم صاحبي، واخا نسولك الا كان ممكن، كاين شي خدمة هنايا معاكم في هاد l'agence؟ نور ما واحد الدري. الله يسر الامور. آمين. الله يحفظك. خدام بيتزا. فايش خدام في lavage؟ سير الله يمسخك يا ولد حرام من فعيلك يا الكذاب، وناري على كذاب. ماشي مشكل، الله يحفظك خويا، اسمح لينا. الله الدراري ها هو عاوتاني كما كتشوفوا مول lavage ها هو رجعت عنده وقال لي خدام مع دري، اصلا بانت لي عنده القضية ميته، ما كاينش طوموبيلات حدو، كاين هاد الزربيه هادي. هانتوما تفهموا ال plan، شي الا ما قصدرتيش وجهك ما دير والو، ها باش تعرف. المهم نمشيو لسناك دابا، ها هو. انا راه ما تنحشمش، انا راه مرفوع لي القلم، انا راه بي السلام. السلام عليكم. عليكم ديرها بوحدة. دقيقة الله يحفظك صافي، بغيت نسولك واش ما كاين شي خدمة معاكم هنا سناك؟ مرحبا. طيب. 0 26 33 43 0 26 33 43. حتى لنا غادي نكون وصلنا la fin ديال la vidéo، للاسف نهاية الفيديو. الا جاك الفيديو زوين هبط قول لي الفيديو زوين، الا جاك خايب هبط قول لي خايب. المهم le choix ديالك محتاجو ديال بصح. وتحياتي لكم الدراري، ما تنساوش تسيبورتيونا ودوزو عندي الانستغرام الدراري اللي هو هذا غادي تلقاوه. قربنا نكملوا 10 K، بغينا نكملوا الدراري في اقرب وقت. يلا الدراري دوزو كاملين وتحياتي لكم. وهذا الفيديو غادي يتحط الجمعة ولا السبت، 100% الجمعه. وتحياتي لكم، خليتكم على خير. Bonne nuit، bonsoir، حيت صحيح.